Yo، واش الدراري؟ معكم انطاكي، فيديو جديد. So هاد الفيديو غادي يكون هربان ديال بصح، حيت في هاد الفيديو غادي نعاود لكم واحد story time كانت طرات ليا الدراري اللي هربانه. So قبل ما يبدا الفيديو هذا ديروا abonner. ويلا نبداو. Toma, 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 toma. So الدراري، story time ديالنا كتبدا بواحد النهار الدراري في قنيطرة، مدينة قنيطرة، راه باينة الدراري، الغرب. كانت حدانا الدراري واحد العروبية، ما بعيداش لينا بزاف في البلاصة اللي كنا فيها حنا. وحنا كنا الدراري ست دراري، انا واحد جوج دراري. قررنا اننا نمشيو لواحد العروبية. المهم راه ما كاين ما يدار ديك الساعة، فهمتي؟ كتمشي تدور تسركل، كتبغي دوز شوية الوقت، صافي كتقرروا نتا وعشرانك طن كتمشيو طن الصاد. مشينا على رجلينا حيت البلاصة راه كيما قلت لكم قريبة واحد شوية، ماشي بزاف قريبة ولكن ما بعيداش عاوتاني بزاف. المهم راك عارف ملي كتبقى غادي في الطريق كتبقاو تعاود انت وشيريك، فهمتي؟ صافي ما كتحسش بالوقت، كتلقى راسك وصلتي. So ملي وصلنا الدراري لديك العروبية، كاين واحد الطبيعة الدراري، واحد الجو كان واعر، ما نعاودش لكم الدراري. وكانت الدراري واحد الدار مهجورة en face معنا. زدنا شوية حيت داك الدري اللي عارف ديك العروبية، حيت تما كاين عائلته، كان قال لي راه كاين هنا واحد الدار، اجي نمشيو لها، دار مهجورة، فهمتي؟ بغينا حنا نديرو شي مغامرة هكذا، نقصو اللعيبات، ما عارف. بانت لينا الدراري ديك الدار اللي ورانا، مشينا قصدناها direct. الدراري على ذكر الدراري، كان واحد السيد كيرعى الغنم تما، وبان شي غنمات تما. حنا دخلنا، فهمتي؟ حنا دخلنا ما تسوقناش ليهم. ملي دخلنا نقزو الدراري اللعيبات، ما نقزانا باقا حنا نجيو في واحد الفرق ديال الكلاب. ناري، عرفتي قلبي بدا كيزدح كيزدح كيزدح. صافي كنت مشيت فيها، قلت هادي هي الاخرى ليا. عرفتي الدراري، ها اللي شت اليمين ها اللي شت اليسار، كلشي قاعد الا انا. كنت منحوس، ما فهمتش شي حاجة فيا انا ولا ما فهمتش راسي، حتى كنبغي نجري كنضرب في واحد الحجره، حيت تما عامرة الدنيا بالحجر. راك ما عارف ملي تكون شي دار مهجورة راه ضروري كيكون حدا الحجر واللعيبة طايح تما. ضربت ديك الحجرة، ما يجيو لي الكلاب، عرفتي يجيو كيدردكو. وحق الرب ما فهمتش كيفاش طرات شي معجزه، الله ارسل لنا داك الشخص، خرج لنا داك السراح الدراري اللي كيسرح الغنم تما، خرج هز واحد العصا ويتري على الكلب. وتما الدراري قلت صافي رجعت لي الحياة ديالي، صافي قلت رجعت لي الحياة وفرحت لواحد الدرجة ما يمكنش. ولكن بعدا اولا شتني داك خونا وخوتنا الدراري هربوا، بقاو غادي معلقين، حيت راك عارف الخلعة ما كتحسش، كتبقى غادي معلق. هما ما عرفوش كاع واش طحت، داروا مع الدورة وكسيرة، انا بقيت واحد تما. تما فين جا ديال الراجل اللعيبات اللي قال لي اللي راك ما عارفين فيهم الاسئلة بزاف. قال لي ولد من انت؟ ديك اللعبة ديال ولد من انت كلشي شي غايقولوا دار، خصهم يعرفوا ولد من انت ولا، فهمتي؟ قلت لي لا لا، جيت مع واحد صاحبي وكذا وكذا. قال لي ها كذا، ما تضرش هنا راه كاين الكلاب وهذا. قلت له اسمح لنا عمي واللعيبات، الله يرحم الوالدين كذا. تما مشيت انا قاصد الدراري، واخا الدراري بقاو غادي معلقين، ولا نلقاهم الدراري في واحد البلايصه مريحين. طن معنا الدراري، ما عرفتش ديك البلاصة مزيان، بقيت غادي تبانو ليا طن طن هادي حنا كسيرينا وانت بقيتي تما. لا راه ضربت حاجه. المهم تلاقينا بشحال دوينا و رجعنا في حالتنا لديورنا. وليومنا هذا مول الدار ما سايق الاخبار، حتى واحد ما ساق الاخبار. هذا الفيديو الدراري كنصورو ماشي شي 1:30 ديال الليل الدراري، مالي الدار راقدين، انا بوحدي في هاد البيت شي كامل. So الدراري كانت هادي story time ديالنا، واخا story time خفيفة ظريفة الدراري. المهم قبل ما يسالي هاد الفيديو هذا ديروا abonner. فعل معك الجرس و خلي معك واحد like اللي عجبك الفيديو، و نصيحة من عندي غادي abonner، فعل الجرس، خاطر جايين شي فيديوهات اللي هربانين. وكما قلت لكم غادي نبدا ندير لكم فيديو كل نهار الدراري. So نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.